انا وردتني اكو فساد بالجباية. تصور حتى الماي، يقول عندنا بابين بالقرنه، باب على الشط وباب منا بالشارع. يقول اجوا دقوا الباب علينا، المواطن قدم شكوى، قالوا 25 الماي. يقول راحوا على الشط دقوا على بابنا نفسي 45. فاحنا ما يعني ما مقننين كل شيء يعني.